La question 3B. La question 3B, c'était la question 3B. وهذه l'expérience A وهذه l'expérience B وهذه l'expérience C. المهم la question 3B غادي تقول لي هنايا بالنسبة ل A غتقول لي non. بالنسبة ل B غتقول لي non. Il n'y a aucun dépôt métallique sur la lame de cuivre. وبالنسبة à l'expérience la dernière C غتقول لي oui. Il y a un dépôt métallique. Il y a un dépôt métallique sur la lame. Donc هنا تقول لي non non oui. هاد لا ريغل دو غاما وهاد سميتو هاد لي رياكسيون ما تكتبهمش ليه، كديرهم في الوسخ باش كتعرف شكون اللي كيتاكل شكون اللي كيترسب وشنو اللي خاصو باش يتفاعل. هنا راه مكاينش تفاعل حيت مكاينش اف او 3 بلس ديجا باش يتفاعل، خاصو في الديبار اف او 3 بلس باش يعطيك اف او 2 بلس. مكاينش تفاعل هنا اصلا وما يطرا والو، مكاينش تسرسب حيت اف او 3 بلس يعطيك اف او 2 بلس سوليسيون يعطيك سوليسيون. نورمالمون حتى السي اي كان غادي يتاكل، ما كانش غادي يترسب. الوغ ما كاينش ترسب يعني ما كاينش ديبو. هنا اللي كاين ديبو وخدام الرياكشن. الوغ نقراو دابا لا كيسيون 3 سي. قراو معايا دابا. Dans le cas de dépôt, écrire l'équation. يعني قال لك dans le cas de dépôt, écrire l'équation. Bilan de la réaction chimique traduisant. يعني في هذه الحالة قال لك إلا كاين واحد ديبو ميتاليك عطيني أخويا عافاك لا رياكسيون. هذا هو السؤال تو سامبلومون. هذا هو السؤال. يعني قال لك إلا كاين واحد ديبو ميتاليك عطيني لا رياكسيون. الوغ ترجعوا معايا دابا للطابلو. كيف كتشوفوا خلينا هادي ومسحنا هادو حيت هنا ما كاين والو، هنا كاينه نونو هنا اللي كاينه وي. الوغ في هذه الحالة اللي فيها وي غادي نجيو ونكتبو عندنا SN 2 plus 2 électrons كتعطينا SN. عندنا AL 3 plus 3 des électrons. من بعد ما درت انا لا ريغل كاما في الوسخ وكتبت لا رياكسيون لو سونس ديالها، عرفت بلي اس ان دو بليس يكون على اليسار و اس ان يكون على اليمين، ودرت انصاف المعادله. ال يكون على اليسار، ال 3 بليس يكون على اليمين، وزدت ليه عادلته. هذه كتسمى انصاف المعادله. البيلان ليكواسيون بيلان هي الجمع ديالهم، يعني اس ان دو بلس وهنا ال وهنا اس ان وهنا ال 3 بلس. مي ما نساوش بلي حنا عندنا هنا 3 ديال لي زيليكترون وهنا عندنا 2 ديال لي زيليكترون. باش نيغليجيو لي زيليكترون هنا كنضربو في 3 وهنا كنضربو في 2. كيولي عندنا هنا 3 ديال اس ان دو بلس 2 ديال الومنيوم كتعطينا 3 ديال اس ان بلس 2 ديال ال 3 بلس. وهذه هي ليكواسيون بينار. هذه هي ليكواسيون بينار. هكا كنكونوا كملنا ليكزارسيس ديالنا. ندوز دابا ليكزارسيس 2. نبداو بالبروميير كيسيون في ليكزارسيس 2. نقراو لي نونس ديال التمرين. نبداو نقراو لي نونس ديال التمرين ليكزارسيس 2 غرافور شيميك. الوغ في هاد لو غرافور شيميك قالك لو غرافور الو فور ancienne appellation de l'acide nitrique H plus AQ يعني مميح AQ يعني مميح S كتعني solide NO3 moins AQ يعني حتى هي مميح NO3 moins entre parenthèses راه يعطينا 2 ديال لي غاز NO2 و NO، ولكن هنا هما بغاو يخدموا ب NO غادي نمشيو معاهم في NO. الوغ une méthode de reproduction ancienne يعني واحد الميثود قديمه. Le graveur consiste en dessin à l'acide d'une pointe en métal sur une plaque de cuivre recouverte de vernis يعني مغطيه بالفيرني. Lorsque le dessin est terminé, la plaque est plongée dans une solution d'acide nitrique H plus AQ et NO3 AQ. Les parties de cuivre
non protégés, les mêmes محميينش par le vernis, sont alors attaqués par les ions de nitrate. Par les ions des nitrates NO3-. Et la solution utilisée sont riches des ions cuivriques. نجيب دابا للطابق ونشرح. عندنا واحد البلاكيت ديال الكويفر، كنجيو حنا كنديرو فيها واحد الزواقه بالفيرني. يعني اش كنديرو؟ كنشدو كنلونو هنا، المهم كنديرو مثلا كنشدو كنلونو هنا كامل، بالفيرني. اش كنديرو هنا؟ الفيرني. ملي كنديرو حنا هنا الفيرني شنو كيطرا؟ كنشدوها وكنخشيوها في واحد البيشير بحال هكا عامر، باش عامر NO3- H+. NO3- غادي اتاكي لينا كاع البلايص اللي ما مغطينش، هادو هما اللي ما مغطينش، وغادي ياكل الكويفر ديالهم، وغادي يعطينا Ca2+. غيعطينا Ca2+. هاد هنا غيولي عندنا Ca2+، وهنا يولي خاوي تخبى، غادي تولي محفوره، غتولي عندنا واحد الزواقه. يعني هاد البلاكيت مثقوبه بشكل قلوبه، دونك شحال هادي ما كانش عندهم كيفاش يشدوها يبقاو يثقبوا فيها مثلا بالمسامر والضريب، كانوا كيديروا هاد الميثود شيميك اونسيان قديمه. دونك حنا دابا عرفنا فاش خدامين، دونك نبداو لي كيسيون. تمشيو معايا لي نونسي ديال التمرين وتقراو معايا الكيسيون الاولى. قالك سوليسيون لاسيد او بور. قالك pourquoi, question 1A, pourquoi la solution bluit-il? Pourquoi la solution bluit-il? نجيو دابا السبورة نديرو 1A. Pourquoi la solution bluit-il? La solution tout simplement bluit-il parce que il y a des ions Ca2+ dans le بيشير. يعني حنا ملي شدينا ديك البلاكيت ديال الكويفر وخشيناها في البيشير، يعني ملي شدينا البلاكيت ديال الكويفر وخشيناها في البيشير اللي فيه NO3- H+، المهم راه البيشير يكون مغطي هاد البلاكيت باش كامل تاتاكا. اشنو طرا؟ اتاكات غتعطينا Ca2+. علاش الرياكسيون كتلون الازرق؟ بلويتيل، ما قالش لك بلو، ما قالش لك بوركوا لا سوليسيون بلو. الا قال لك لا سوليسيون بلو يعني علاش هي اصلا زرقاء. بلويتيل يعني غادا تلون تزرق، يعني كاين يعني بلو ازرق، بلو ويت نيل تزرق لان السي اي تاتاكا ويعطينا Ca2+. يعني تقول لي لا سوليسيون بلوتيل باسكو il contient H2O et nouveau ion de cuivre Ca2+ qui donne la couleur bleue. يعني هاد Ca2+ هو اللي لون لينا السوليسيون باش بالبلو. دابا ندوزو لا كيسيون بي نقراوها تجميع كيف كتشوفوا معايا في لونسي. قالك quel est le rôle joué par le cuivre a-t-il été oxydé ou réduit؟ يعني بغا يعرف واش هو اوكسيدي ولا غيلوي، يعني السي يعني الكويفر. الوغ تو سامبلومون غادي نتا تمشي تشوف يعني تو سامبلومون حنا شنو نقولوا ليه؟ لو رول دو كويفر
et transformer les ions